الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته برتو تكينيا إن شاء الله درسي تكوتك خوالي لالو تها هندي سنو أفزا رب سني ألافسو نمني برتان تكو خان قرآن ربين كراجو أكسو مغرتي قبي يخاو حروفا tajwiidaanin qaraa namni jedhu tajwiida jechuun maal jechuu dura tajwiida kana beekuun dirqama jechuu gaafa waan tajwiidni kun ta'e barte maaliif akka qaraatullee barta kanaaf aga xumuraana waliin turaa isinin jaa su'aal gaafiidha jee mat tajwiida jechuun maal jechuu jawaab deebisaadha huwa lughatan tajwiida jechuun التحسين واتولجو ده يقاهو بريتشو ده جتشو واصطلاحنا كثير ورا تجويداتي إعطاء خنو ده الحروف كوبيد أفجتشو ما تستحقه وانسين حق قدتو من الصفات صفر راجتشو ده صفتتني بكلمتي قودمتي صفة لازماتي في أرض الصفات جرا صفة قرتي تيرو هند ولي انجرتو صفة لزممتو تاتي جتشو تيرو شوفو انجرتو في صفة قرتي يرو قري رابدي يرو قري سر رفتو جتشو هايا سؤال قافي دجي ما حكم العمل به مالي تجويد خنتي دلقون حكم نساء مالي جي جواب دي بسادة فرد عين دركما نما هندرتي جيتشو فرد عين دركما نما هندرتي على كل مكلف شوف قرتي دركما نما شريعة جلسيني قارين جيتشون قارين نما قرتي قرآن ربيتين قراجو سن هندرتي دركما جيتشو فردين بكلمتي قودمتي فرد الكفاية في فرد العين جرا فردين قرتي تن يوني في نمني توكو دلقي نما خان الرئيس قودم توفي تغنمو تيوني في أبيچومان دلقي ملي نمني خان بكبوس راندن ديني جيچو فكين ياب فرد الكفايات جنون فردي تن نمني غرتي يوني في توكو دلقي نما خان الرا قودم دم فكين ياب نمني توكو خيه مسجد يوني في أزاني أتيو أچخيس اللي جراتي تركمات اللي لما دخاتي أزانون دن ديسو جيچو ماليف تن نمتي خان أزاني سني في خيتيس قوتم تيجو هايا أكسما تجويد نخن بكلمة قودما تجويد العلمي في تجويد العملي جرا تجويد العلمي خن جنون وإيسي برچو أكسما خالين خن إيسا حكمين إسي تنراباتو أحكامني إسي تنرادفو مالي مدينتو مالي خن برچون تجويد العلمي جانين خن أمو حكمي نسي مالي جنان سنة رجال أمو نما برسي سرتي واجب جان قود لما فارا خمي جنان تجويد العملي دا تجويد العملي حرفي تنججو دا قبيتنا تجويدان بك إسين الراباستي ججو دا waan gartee isiin haqa godhattu sifaa fi makhaarija isii bakka isiin irraa baastu eeydee baasuudha sun nama cufarratti nama muslimaa cufarratti waajibaa jaan haaya su'aal gaafiidha je maa mawduucuhu maali bootaan makhaarij tajwiidni kun itti dalagu bakki itti dalagamu eeysaa je جواب دي بسادة اللفظ القرآن قراتي قرآن خيستي تجويني بك تدلقمو قراتي قرآن خيستي جي نمني تجويده هم بين قرآن جتشبسون وانينو اللي جتشو سؤال قافي رجي ما فائدته فائدان تجويد خنا مالي فائدان تجويد خنا برچو دا مالي جواب دي بسادة سعادة الدارين قمتشو بيا لمانيتي جي قمتشو دنيا في آخرة namni tajwiida kana bareechee qaree
دنيا في آخرتي ملكاورا حفين سنجرو. هايا سؤال قافي دجي ما غايته مالي قرتي هونجتي تجويد خنا مالي؟ جواب دي بسادة صون اللسان الرب في تيفتودا عن الخطاء دغنغر الراجتشودا في كتاب الله تعالى كتاب قرتي ربي قلته خيستي كتاب قرتي ربي قلته خيستي الرب في تيفتشودا وبلوغ جهودا النهاية هونغ جهودا هونغ جهو في إتقان القرآن قراتي قرآن خيستي يجودا علامات لقية يجون أكما دفتي أكما فودمت يجو من الحضرات آيانا بيترا يخاو نبي برا أكما قرتي فودمتي من الحضرة النبوية آيانا بيترا أكما فودمتي كراودا تجويد خنا أكما قرتي إني دفتي أكسيتي كراهوتو هونغ جاما جيتشودا. خناف غافين تجويد يجو مال جيتشودا. غافين تنديهاتو ما التجويد لغة واصطلاحا؟ غافين كانت سيدياتا هو لغة التحسين واصطلاحا إعطاء الحروف ما تستحقه من الصفات. ما حكم العمل به؟ غافين لما فاتن ديهاتو جواب دي بسادة فرض عين على كل مكلف قارن. سدفادا ما موضوعه؟ جواب دي بسادة اللفظ القرآني. سدفادا ما فائدته؟ سعادة الدارين. ما غايته؟ صون اللسان عن الخطأ في كتاب الله تعالى وبلوغ النهاية في إتقان القرآن على ما تلقي من الحضرة النبوية. أكا خنتي بفانا نفذا غافي أكا خنتي سنيدياتو غافا وإيسا خنا برتني غافين جيسي سنيدياتي جواب ديبسا جواب في أكا سير أكا لغاتي في أكا سير ورا تجويداتي ديبسو كفدن جتشوكس إن شاء الله ربي